هذا مني حتى يأتي إلي ابن والدي أودعه ويودعني. جاه الصوت يندب خويا يا حسين يا حسين، طلع معنا الظهر من الصواوين، ما يدري بطريقه وين ما وين، يصيح بصوت أشر لي باليدين. نبعيد يقول للعباس، خوش محاورة بين الحسين والعباس، اسمع. نبعيد يقول له أشر له أبو فاضل ما أشوفه كان، يصيح بصوت أشر لي باليدين. إذا تسمع أخويا ارفع لي ايدك أبو فاضل، إذا تسمعني خويا ارفع لي ايدك يا ابو الغيرة انكسر ظهر عضيدك ويا عضيدك، اسمعك من صحت بس ما افيدك يا ابو فاضل، ما افيدك ما افيدك خويا ما افيدك، وحيد بقيت من قطعة وريدك يا خويا. من صوب الشريعة الصوت، الحسين يقول من صوب الشريعة الصوت اجاني على شاط الماي، ناداني مكاني ناداني مكاني، مذهول الفكر عباس ماني خويا مايلي، كسر ظهر الدار خويا وعماني. كأني بالعباس عليه السلام يجيب أخاه الحسين يقول له العذر لله ولك شفين ماقن خويا ماقن، أأشر بيش يا حسين وتراقن، وعيون السام خويا طفان يا خوي، أخذ مني النظار واسفة وعماقين على منطيك. شنو العلامة تطيل الحسين؟ على منطيك جثة بلا يتشفين خويا بلا يتشفين، والراس مطرور والسهم بالعين يا ابن والدي يا اخوي. وبعد شنو؟ يقول له اخويا العلامة الثالثة والرابعة، يقول له وجربة على الصدر وسهام صوبين وجسم من الطبر صاير نياشين. الحسين عليه السلام يقول له خويا دليني على جفوفك يا عباس، خويا دليني على جفوفك يا عباس، وين بياك ترقط عين الناس، اويل عليك خويا صار بالراس، اويل يا ويل يا ويل عليك خويا صار بالراس، تلاقف بالهوى وتجر بالانفاس يا اخوي. شلون موقف صعب هذا، الله اكبر. بعد شي يقول له ابو علي، يقول له راسك حطه بحجري. اويلي. الامام الحسين صنع هذا الصنيع 3 مرات، وضع رأس العباس في حجره، لكن العباس رفع رأسه من حجر الحسين وضعه على التراب 3 مرات. قال أخي أبا الفضل لماذا كل ما وضعت رأسك بحجري وتضعه على التراب؟ قال أخي أبا عبد الله أنت حاضرني هذه الساعة وتأخذ رأسي، كيف بعد ساعة إذا قتلك القوم من الذي يأخذ رأسك ويضعه في حجره؟
رسول الله صلى الله عليه وآله لما حضرت له المنية أمير المؤمنين وضع رأسه ودعاك ودمك أردم اسحب طارف الواك. خويا يا عد راسك خيك فك لعيناك عيناك. الخوة حلوة الخوة حلوة، الله لا يفرق بينك وبين اخيك. عد راسك خياك وفك لعيناك، نويت تروح عني الله وياك يا اخوي. عمت عيني يا اخوي تلوج عطشان يا حزام الظهر يا تالي الاخوان. راح ابقى يا وحيد بين عدوان، حرمنا الظل يا اخويا بغير واليوم. عندما وصل الحسين عليه السلام وقف عند رأس أبا الفضل العباس سلام الله عليه. العباس ظنه رجل من الأعداء، ماذا قال له؟ يقول لي من قاصد علي الصوت اسمعي. شو تريد؟ اسمعه احلفك راسي خلى ولا تقطعه. ليش بالله؟ احلفك راسي خلى ولا تقطعه، تمهلني يريد وحالي ترعى ترم. لما اخي يجيني ورد ودعم ارد ودعم اخير وداع، هذا بين الاخوان بين الاخوان. اخير وداع هذا بين الاخوان. عزيز الروح قلبه علي لفان لفان، ما اشوف اخاف وعمر خلصان. يا ابو اليمه يا اخوك عليك عطشان. تجاوب الحسين عد راسك اخيا كان الحسين. خويا عد راسك اخيك انا الحسين، اشوفك لا عيون ولا شفين. لواكب يا كتر طايح واليدين، تتانيك الاطفال وتربي بالعين. خويا اوف خويا متعنينك يا ابو الغيرة على الماي، وسكنة تصيح عمي يا وفاي. حاضن جربتك وسهام واي بويا واي، مثلك ما حصل عباس سقاي سقاي. امت عيني عليك ابو فاضل. امداد والسهم طفاها العيون احط ايدي واشيلك مدري شلون. خويا شلون مطبر من اشوفك موش بلون. حرم اطفال بالخيمه يتانون خويا يتانون. راد حمله الى المخيم لكن العباس رفض، يقول له خليني خويا خليني بمكان وعوفني. زينب بهذا الحال خاف تشوفني. اويلي اويلي اويلي. زينب بن بعيد تخاطب العباس تقول له يا ابو فاضل اذكرك بالوصيه، علي استأمنك حامي
الحمية خلاها على ايدك بدية، قلت كافل يا ابويا للمنية للمنية. بشر قلت يا اختي لا تقمين، اذا مو ماي اجيب انا اعصر العين، يا محيدر على المطلوب الجدين يا اخوي. فدوى عيوني ليج وياها تشفين اخر وداع، وسمعت ذاك الوداع اللي قلت لك بيه، لكن نعيده للتذكار وللذكرى. خوش دمعة لابو فاضل وخوش يوم هذا لاخو زينب. اذا عندك حاجة او مهموم اليوم اطرق باب الفحل، ابو فاضل قضاي الكلب اخو زينب يقول لاخويا انحنى ابا عبد الله ضع فمك على فمي. انحنى الحسين وضع فمه على فم اخيه العباس. العباس قبله وشمه وشقشق ومد رجليه وأدلى الشهادتين. رحم الله من نادى، صوت عالي وسط الكربلة واس الحسين الليلة. رحم الله من نادى وعباسا وسيدا وعباسا، ما عنده قلب يخبر زينب وجه بوجه. ابو الخيبة العباس يقول ما هو بمكان، ما هو بمكان، عاينت الاخو ما هو بمكان. بويا ما عود انا، ما عود انا على الفرق الاخو، ما عود انا. اي ماكو بحنان، ماكو بحنان، ماكو بحنان اخوي والاخو ماكو بحنان. اليوم كل من يتمنى، ايش تتمنى منه خيك؟ يرجع لسويعه وياك يقعد. الحسين شي يقول؟ يقول ساعة ويانا، ساعة ويانا، انا تمنيت يقعد ساعة ويانا. يا بيرغ اخوتك ليش شلت بساع، يا بيرغ اخوتك ليش شلت بساع، منك ما روينا وما شبعنا وداع. بفراقك يا حزام ضر يا اخويا، بفراقك بفراقك والامل ضاع يا اخويا. بفراقك يا خويا والامل ضاع. خوتنا خوة ويا شلون خوة، خوتنا خوة شلون خوة. يا الجند سلوى الرحيات، يا الجند سلوى يا خويا. يقول ناشدت الهدوم، ناشدت الهدوم من حرقت، ناشدت الهدوم. اوف اوف مشى اليوم، مشى اليوم، شاوين راعي جنب مشى اليوم. بويا جوين راعي جن مشى اليوم. يظل دوم يرد لي انا الخلو، يظل دوم يا ابويا. عباس خويا قوم بوسني وتلقاني اترجاك. عباس خويا بوسني تلقاني واترجاك، اترجاك اترجاك. الله يساعد قلبك ابا عبد الله. اخي حسين
أتيتني وحيدا أين كفيلي؟ أين كفيلي؟ يقل زينب راح أخونا وراح كان بي ريحة أبونا، شلون الحال يم الخدر دونا؟ أرد أقرأ لك، أرد أمر لك، أرد أعرج لك. إذ قلت تلقيني يا يما الحيل تعبان مسبية وصفيت بغير خوان، يما الدهر نتحايل العيال ترى فراق الاخويا الزهرة جتال، يما وصاني على قبرك اشكي الاحوال يا يما عبد حسين نايم على التربان. يقول سمع محمد بن الحنفية، سمع ضعن الحسين اجي يتوكى على غلمانه، زينب شافته من بعيد، جمعت أطفال أو بنات، قالت لهم أولاد أخي تجمعوا، ذاك عمكم محمد أتى فاستقبلوا. قالوا لها عم زينب هل ولا أبقنا الزمان عمن نلوذ به بعد أبونا الحسين وعمنا العباس؟ نعم هذا عمكم العلكم وهذا التشكول له. يقول فروا فزعين نحو عمهم محمد، يا عم يا محمد أتيناك يتامى، قتل أبونا الحسين، قتل عمنا العباس. يقول صفق يد على يد وفر مغمى عليه صريعا على الأرض مغمى عليه. اجى زين العابدين وضع راس عمه بحجره، أخذ يبكي على عمه محمد. يقول لما أفاق قال من هذا؟ علي هذا. قال روحي فداك يا عم. قال له بني علي أنا سمعت أبوك الحسين إجا، وين أبوك الحسين؟ وين عمك العباس؟ وين أخوتك؟ يقول له يا عمي أنا جيتك يتيم. يا عمي جيتك يتيم وياي انا بس الحريم. يقول جاءت زينب قالت السلام عليك يا محمد. قال وعليك السلام. من هذه المسلمة؟ زينب الهاشمية. قالت لا يا ابو جاسم انا زينب المسبية، بعد ماكو هاشمية بيوم كربلاء. زينب وين منك اخوتي؟ تقول له ولا اخواي كتل الهضم يا محمد، ولا اخواي وجمر يسعر بدلالي، ولا اخواي لفيتك لا ولد عندي انا، ولا اخواي عبدهم جثث برض الغاضريه.